أقسم بالله الذي لا إله إلا هو يوم أكلت كبد الأرنب إنه حسيت في صدري زي النمل يمشي، زي وكأنه في هندسة قاعدة تصير في الرئتين عندي، لأن أنا كنت أعاني من كتمة وحشرجة في الصدر وحساسية وضيق تنفس، يعني ما تتخيلوا. كنت زي كذا والله، زي كذا إني أتذكر موعد الحبوب باللي يصير في صدري، لما يزيد أعرف إنه موعد الحبة جاء. كورتيزون طم ظهر 12 طق 12 بالليل حبة ثانية، طبعا مو حبة، نص نص. يا ربي الحمد لله. انشروا عني إنه علاج الصدر ومشاكله أكل كبد الأرنب نية. هل الأرنب بلدي؟ هل هي أرنب برية حقت مقناص؟ هل هي كل واحد؟ أنا تعالجت بكبد أرنب برية ما أخفيكم، كنا في مقناص زي ما علمتكم سابقا، ووقت المقناص أخذت الكبدة هذه من الأرنب وأكلتها، طبعا بنصيحة واحد من الزملاء، يعني عالج أولاده 3 عالجهم بكبد الأرنب البلدي في تربية البيوت هذه أو المزارع. وكان آخر عهدي بالعلاج الحبوب والكورتيزون. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. يا زين يا إخواني، يا زين الصحة، قسم بالله يا زين